هانتوما اخوت، هاد تجربة عملية الناس اللي كيقولوا لي بان الماكينة كنجربها كتكون خاوية. هي اصلا الماكينة الخوت اللي كان فيها الصداع د الرولمات ولا اللاكس راهي باليد كتبان بانها خاوية. دابا نصور لكم شي فيديو شي واحد اللي مازال ما صوبناهمش، تسمعو كدورها بيدك كيبان لك فيها الصداع. هانتوما ندير ملاية طلميطة ونديرو ديك الساعة ان شاء الله تخدم ونديروها في التعصار. ها هي راه كتدخل الماء الخوت باش يلزقوا الحوايج، باش يتقالوا، باش ماشي دابا هكا راهم خفاف يعني يتقالوا بالماء يلزقوا، باش ديك الساعات ندوروهم في التعصير مباشرة ان شاء الله. الحوايج الخوت دابا راهم كيديروا في مرحلة الصابر، راهم كيلزقوا. هي عاوتاني كتزيد تدخل الماء عاوتاني المرة الثانية. دابا غادي نطفيوها الخوت، نديرو لابوز، نطفيوها، نعاودو نشعلوها. دابا ندوروها التعصير ديريكت. ها هو دراين سبين فيه 14 دقيقة المدة ديالو، فيه 1400 ضرب في التعصير. ديك الساعة تنبركو هاد الديبار، حنا دايرينها في الماكسيموم ديالها، ونشوفو هاديك الساعات واش راه غادي دير الصدى ولا ما ديرش. هو الماء ديالها كيخرج الخوت اللي كندخلتو في مرحلة الصابون، هو راه ما كيخرج ديك الساعات باش تبدا تعصر. هي خوت بدا دابا في التعصار، غتبقى البروغرام ديالها دابا 11 دقيقة فيه، كيبقى غادي هو كينقص والسرعة كتزاد.